15 K في الشهر نيت. لي 15 K. 15 K، 15 مليون، ويكون sûr مسلم. هو مسلم، محالش غيبقى مسلم لا سمع هادشي. ولكن انت، انا راه فيا بزاف les qualités. بحال هاد les qualités اللي فيك؟ انا miss، انا miss. كيفاش miss؟ ملكة الجمال. سلام. سلام عبدو، شكرا خويا. لاباس عليك؟ بخير. الحمد لله، وانت؟ الله يحفظك اختي، الله ينورك. منين انت اختي؟ انا من المغرب. من المغرب ولا فين عايشه؟ لا، فين عايشه؟ عايشه في فرنسا، في باري. باري، مرحبا بك اختي. شكرا، ربي يخليك. ومنين في المغرب؟ من اسفي، عبديه. عبديه، ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك لك اختي. شكرا، ربي يخليك. الله يسهل عليك، الله يوفقك للخير. امين، شكرا حتى انت. بغيتي ديري شي جوله؟ اها. اللي بغيتي. يلا، mais en fait قالوا لي انك كتزوج الناس. لا، كنت كنتزوج. ما بقيتيش دابا؟ لا، دابا وليت كنطلق دوك اللي زوجتهم، كنطلقهم دابا. فاش طلعت وانا باقي ما مزوجاش. بغيت تزوجي؟ آه، دير اخر محاوله معايا انا. ولكن انت ما باغاش تزوجي، انت يا قلتي يا وصافي. Si si، باغا. بان لي من عينيك ما طالع لك رجال. En fait الصراحه ماشي طلعت معاك باش نتزوج، mais pourquoi pas، انا في l'âge ديال الزواج. شحال في عمرك؟ 25 عام. 25 عام، 25 عام، هذا هو السن ديال الزواج. اه، قريت وخدمت ودابا خاصني نتزوج. اش كديري في الحياه ديالك دابا؟ خدامه. لا، بنتي ليا كديري style، ياك؟ داكشي ديال stylisme. Non، هذيك غير مسابقه شاركت فيها، Miss Arabe، ربحت la première dauphine، الوصيفه الاولى، mais ال domaine ديالي ماشي هو هذاك. انا ال domaine ديالي هو ال finance، انا خدامه في la finance، donc معناه ما قاريش الفرونسي، شنو ال finance؟ ال finance، الاقتصاد والماليه. الاقتصاد والماليه. هذا هو ال finance. donc جيت هنا لفرنسا، قريت، شديت الماستر ديالي وخدمت، دابا خدامه. Voilà، وهذيك المسابقه درتها غير à côté وصافي، ماشي mon domaine، غير مسابقه. دابا هاد المسابقه ربحتي ملكه الجمال ولا؟ ربحت الوصيفه الاولى. ملكه الجمال. اه، كاينه ملكه الجمال الوصيفه الاولى والوصيفه الثانيه، انا جيت انا هي الوصيفه الاولى، ملكه جمال العرب 2025. سعدي فرحي، ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. واش كتحصني راسك ولا ما كتحصنيش راسك؟ ضروري. ايوا راه ضروري، العين ديال بنادم راه يصيفطوها لك مكمده. بصح اه. الانسان ديما يقرا على راسو، راه بنادم راه القلوب راه كحالت، راه بنادم ما بينك وبينه والو تا وما حاملكش، يشوفك غير ضحك ومبتسم وباين عليك شو بنادم راه دابا كيسحب لهم اللي ضحك راه مليونير. ولكن فهمت؟ الصراحه عمرني ما حيت حنا تلاقيت. دابا، حيت حنا دابا ما كنبكيوش، حنا ما كنبكيوش وما كنشكيوش. انا يلاه بكيت اليوم، وقعت لي واحد الكارثه. خير وسلام. En fait سديت على، انا ساكنه بوحدي، وسديت على السوارت في الدار وخرجت. ايوا صافي، وهنا في فرنسا راك عارف، الا بغيتي تعيط على شي معلم باش يصاوب لك داكشي خاصك تخلص واحد 500 اورو، 600 اورو. الله الله. صافي، وانا نبدا نبكي، درت live وبقيت كنبكي كنبكي كنبكي، ما عرفت ما ندير. En fait عيطت لبابا ما كيجاوبش اصلا، واخا يجاوبني بابا في المغرب ما عنده ما يدير ليا. بغيت غنسولك هاد en fait كتكثري منها، شنو هي؟ شنو معنيتها؟ ايه، ماشي هي تخربيقه، ماشي شي حاجه تخربيقه، ما ديش عليا. معناها فرونسي يعني؟ ما عندها حتى شي معنى، زعما en fait ما عندها حتى معنى، هي كنلصقوها في الجمله وصافي، زعما voilà. بحال قلتي زعما so Infatti، infatti بالطليانيه. ولا Infatti. So زعما اذا زعما donc إذن، un truc إذن. Comme ça، voilà. ايوا صافي، وعيطت l'assurance، heureusement دايره assurance habitation. الناس، انا عارفه كيتفرجوا فيك الناس بزاف، من هاد ال live بغيت نقول لكم، الناس اللي عايشين برا ولا bon الناس en général، ديروا l'assurance d'habitation. انا دايره assurance d'habitation. خلصت غير 48 اورو، au lieu ما نخلص 600 اورو. هما اللي صيفطوا لي المعلم، عيطت ليهم، صيفطوا لي المعلم dans même pas 30 minutes، و en même temps خلصت que 48 اورو في عوض ما نخلص 600 اورو. الناس اللي كيقراو هنا في فرنسا ولا خدامين هنا في فرنسا ولا اللي عايشين في فرنسا وما عندكم حتى حد لا يجي يعتقكم ولا شي حاجه، ديروا assurance habitation وخذوا داك ال pack complet. ما تقرزوش على les assurances، خذوا l'assurance le pack complet، voilà. بالعمام ما فهمت شي حاجة، ولكن الله يتقبل. غيفهموا، هما ساكنين انت فين ساكن؟ انا في الطاليان. وما عرفتش في الطاليان comment ça se passe، mais الناس اللي في فرنسا راه غادي يفهموا. ايوا الفقيه زوجني. نزوجك؟ علاش ما نزوجكش؟ نقول لك les critères ديالي، ولا عندك شي واحد فيه les critères اللي انا باغا مرحبا. ولكن دابا الا شي واحد بغى يتزوج دابا راه خصك تكوني هنا باش نطلعوه. كنديرو والله الا je suis sérieuse، الا في هاد les critères اللي انا باغا، انا حلفت لك بالله je suis sérieuse. لا حلفتي بالله هذه حاجة وحده اخرى. اش اسم فيه les critères اللي انا باغا، ماشي اي واحد هكا يجي ويطلع. اي يلا شنو سميتك انت؟ ضروري نقول السمية. فاطمة. عبوش. عبوش شحال في عمرك؟ 25. عبوش 25 عام. في ساكنة؟ فرنسا، في باريس. فرنسا. فرنسا. اش كديري في فرنسا؟ خدامه كتقراي؟ خدامه. خدامه. واخا قولي لي دابا انت من الاخر، خرجي من رونتك. الراجل اش بغيتي في الراجل؟ شكلا انا ما كيهمنيش الشكل، يكون عادي، يكون راجل وصافي، ما يكونش خايب كيخلع، يكون عادي. ما كيهمنيش الشكل وما يكونش خايب كيخلع، فهمت؟ زعما هنا هو ال logique، هنا ما كاينش. زعما الشكل ما نقولش لك بغيتو طويل musclé et tout، عادي، راجل عادي كما كان. Voilà. يكون généreux اول حاجة، critère جد مهم عندي. Généreux تنقلب عليها في Google traduction. ماشي الضد ديال سقرام. سخي. اييه سخي ديال سقرام. انت سخيه؟ سخيه. ما عنديش الفلوس باش نكون سخيه. انت باينة ما كتخرجيش سنتيم الكحل. الله يسر، الرحمة ما كتضرش جيتك. Voilà، خاصو يكون سخي اول حاجة. اييه زيد سخي. خاصو يكون محترم. محترم. اييه لا ما كانش محترم يحترم محترم. اييه ضروري يكون محترم، وخاصو يكون كيشد 15 K في الشهر نيت. كيشد 15 K في الشهر نيت. لي 15 K؟ 15 K 15 مليون. 15 في الشهر. واش 15 ولا 15؟ 15. انا راه ضيقت لك. 15. 15 ماشي 15، 15 مليون. Voilà 15 K. اييه صافي، عندي 3 critères. مزيان. ويكون sûr مسلم. هو مسلم محالش غيبقى مسلم لا سمع هادشي. لا لا، اهم حاجة مسلم. لا لا لا، لا سمع هو هادشي هذا راه غي محالش يبقى شاد الوضوء. ولكن انت انا راه فيا بزاف les qualités. بحال اش هاد les qualités اللي فيك؟ ظريفة. ظريفة. اييه. بنت الناس. بنت الناس. قارية. قارية تالي. عندي bac plus 5، عندي master en finance. قرايه باش زينة. واول حاجة، اهم حاجة، انا miss، انا miss. كيفاش miss؟ ملكه الجمال. Donc نستاهل. تستاهل. على راسي وعيني. علاش مالك؟ تستاهلي، تستاهلي الخير والخمير. مالك؟ انت مولات الخير. ما بغى حتى شي واحد يطلع. فين غيطلع؟ معايا. كي غيدير يطلع؟ كاين شي واحد عنده هنا 15 مليون، شي ود الود غيري هنا.